السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم طبخة سهلة. وحشتوني جدا من الفيديو اللي فات للفيديو ده. في الأول مش تنسونا في الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكوا كل إشعارات وفيديوهات طبخة سهلة. هنعمل حلوى الأوريو النهاردة، سهلة وبسيطة وجميلة جدا. مقاديرنا معانا كالآتي: هنحتاج 20 قطعة أوريو عشان هنعملها بالمطحنة، ودي تبقى التوبنج الأساسي بتاع الكيك بتاعنا. هناخد الكريمه لوحدها بتاعت الاوريو والبسكوت لوحده، والبسكوت هنحط عليه 50 جرام زبده ونقلبه كويس. انا عايزاه يتلم كده بالايد او يتعمل زي التشيز كيك. تمام، هنجيب القالب بتاعنا ونضغطه كويس جدا جدا وبعد كده نحطه في التلاجة لحد كده. تمام، هنحضر الكريمه بتاعتنا. كريمه خفق 300 جرام وهنضربها شويه، وبعد كده نحط عليها الجبنه الكريمي. تمام، 300 جرام جبنه كريمي، 300 جرام كريمه خفق. بعد كده هنحط الكريمه بتاعت الاوريو اللي احنا شلناها، وبعد كده هنحط السكر بتاعنا معلقه او معلقتين بالكتير، ما تكتروش سكر عشان كل حاجه مسكره. بالمضرب بقى ونشغله حلو كده وما نضربش كتير عشان الكريمه ما تفصلش. المنظر اللي انت شايفاه ده مطلوب، هو ده المطلوب. بعد كده نجيب بسكوت اوريو ونفتفته كده عليه، نكسره ونقلب. بعد كده نجيب البسكوت بتاعنا من التلاجة ونضغط كويس قوي قوي ونساوي السطح بتاع القالب بتاعنا ونحطه في التلاجة لمدة 4 ساعات. بعد كده نسيح الشوكولاتة في 50 جرام كريمة، لو مفيش كريمة حطي لبن عليها، هتسيح معاكي بالمنظر اللي انت شايفاه ده. نطلع بقى الاوريو معانا من التلاجة بالمنظر اللي انت شايفاه الجميل ده، شكله لوحده خطير. ونزوقه زي الطريقة اللي انت تحبيها، وهنفرده على سطح الاوريو. وطبعا في الاخر بتزوقي بالاوريو. ولو عجبك الفيديو دوسي لايك وما تنسيش الاشتراك في القناة. السلام عليكم.